هل كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يملك حقا شرعيا في أن يهب أرض فدك لفاطمة الزهراء عليها السلام؟ وهل تقبل شهادته وشهادة علي وأم أيمن وحدهم في ذلك؟ أم أن ما تركه النبي لا يورث أصلا ويصرف كصدقة للأمة؟ هذا السؤال يجمع في طياته 4 نقاط جوهرية. 1. هل النبي يورث؟ عند السنة لا، لحديث لا نورث. عند الشيعة نعم، كما ورث سليمان داود. 2. هل كانت فدك هبة أم ميراثا؟ الشيعة هبة في حياة النبي. السنة لم تثبت الهبة شرعا، والمطالبة كانت بالميراث. 3. هل شهادة فاطمة وعلي وأم أيمن كافية شرعا؟ الشيعة نعم، فالإمام علي من أعدل الشهود وشهادته كافية. السنة يجب شاهدان رجلان أو رجل وامرأتان على الأقل. 4. هل تصرف الخليفة كان اجتهادا أم إسقاطا للحق؟ السنة اجتهد في تطبيق السنة. الشيعة خالف النص وظلم فاطمة. فمن يجب على هذا السؤال يحدد تلقائيا موقفه من القضية كلها، بل وموقفه من الصحابة وأهل البيت، بل والخلافة كلها بعد النبي. فهل تحبون أن نناقش المسألة في حلقات قادمة أم يكفي السؤال؟